ست نجفة، وانا ما احب اشوفك، لازم ابعت لك يعني مره واثنين وثلاثه. ايه الحكايه؟ فهميني بقى ايه الحكايه. بس انا داخله على شغل تقيل اليومين. شغل ايه يا نجفه؟ وانت بتاخدي شغل من ورايا يا نجفه ولا ايه؟ ما تقولي لي ايه الحكايه؟ فهميني عشان ابقى عارف. قلت لك يا معلم، نجفه بتاعت زمان دي خلاص انتهت يا معلم، وانت اللي علمتني، ولما جيت لك بعبايه مقطعه ما كنتش حلت حاجه، انت اللي علمتني امسك قلبي ده وافرمه تحت القط، انت اللي علمتني كده ولا لا يا معلم؟ قالت ايديا اتقطعت ولا كنتش بادي تهالك؟ لازم يا معلم، يلا بينا. يا امرك يا ست المعلمين. ماشي يا بنت الكلب. ايوه يا عصام بيه، الهدف ابتدى يتحرك يا عصام بيه.